قال عنترة بن شداد: هل غادر الشعراء من متردم، أم هل عرفت الدار بعد توهم؟ يا دار عبلة بالجواء تكلمي، وعمي صباحا دار عبلة واسلمي. فوقفت فيها ناقتي وكأنها فدن لأقضي حاجة المتلوم، وتحل عبلة بالجواء وأهلنا بالحزن فالصمان فالمتثلم. حييت من طلل تقادم عهده، أقوى وأقفر بعد الهيثم. حلت بأرض الزائرين فأصبحت عسرا علي طلابك ابنة مخرم. علقتها عرضا وأقتل قومها، زعما لعمر أبيك ليس بمزعم. ولقد نزلت فلا تظني غيره مني بمنزلة المحب المكرم. كيف المزار وقد تربع أهلها بعنيزتين وأهلنا بالغيلم. إن كنت أزمعت الفراق فإنما زمت ركابكم بليل مظلم. ما راعني إلا حمولة أهلها، وسط الديار تسف حب الخمخم. فيها 42 حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحم. إذ تستبيك بذي غروب واضح، عذب مقبله لذيذ المطعم. وكأن فارة تاجر بقسيمة سبقت عوارضها إليك من الفم. أو روضة أنفا تضمن نبتها، غيث قليل الدمن ليس بمعلم. جادت عليها كل بكر ثرة، فتركن كل حديقة كالدرهم. سحا وتسكابا، فكل عشية يجري عليها الماء لم يتصرم. وخلى الذباب بها فليس ببارح، غردا كفعل الشارب المترنم. هزجا يحك ذراعه بذراعه قدح المكب على الزناد الأجذم. تمسي وتصبح فوق ظهر حشية، وأبيت فوق سرات أدهم ملجم. وحشيتي سرج على عبل الشوى نهد مراكله نبيل المحزم. هل تبلغني دارها شدنية، لعنت بمحروم الشراب مصرم. خطارة غب السرى زيافة، تطس الإكام بذات خف ميثم. وكأنما أقص الإكام عشية بقريب بين المنسمين مصلم. تأوي له قلص النعام كما أوت، حزق يمانية لأعجم طمطم. يتبعن قلة رأسه وكأنه حرج على نعش لهن مخيم. صعلي يعود بذي العشيرة بيضه، كالعبد ذي الفرو الطويل الأصلم. شربت بماء الدحر ضين فأصبحت زوراء تنفر عن حياض الديلم. وكأنما تنأى بجانب دفها الوحشي من هزج العشي مؤوم. هر جنيب كلما عطفت له، غضبت تقاها باليدين وبالفم. أبقى لها طول السفار مقرمدا سندا، ومثل دعائم المتخيم. بركت على ماء الرداع كأنما بركت على قصب أجش مهضم. وكأن ربا أو كحيلا معقدا حش الوقود به جوانب قمقم. ينباع من ذفرى غضوب جسرة، زيافة مثل الفنيق المكدم. إن تغد في دون القناع فإنني طب بأخذ الفارس المستلئم. أثني علي بما علمت فإنني سمح مخالطتي إذا لم أظلم. فإذا ظلمت فإن ظلمي باسل، مر مذاقته كطعم العلقم. ولقد شربت من المدامة بعدما
ركد الهواجر بالمشوف المعلم بزجاجة صفراء ذات أسرة قرنت بأزهر في الشمال مفدم. فإذا شربت فإنني مستهلك مالي وعرضي وافر لم يكلم. وإذا صحوت فما أقصر عن ندى وكما علمت شمائلي وتكرمي. وحليل غانية تركت مجدلا تمكو فريصته كشدق الأعلم. سبقت يداي له بعاجل طعنة ورشاش نافذة كلون العندم. هلا سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلم. إذ لا أزال على رحالة سابح نهد تعاوره الكمات مكلم. طورا يجرد للطعان وتارة يأوي إلى حصد القسي عرمرم. يخبرك من شهد الوقيعة أنني أغشى الوغى وأعف عند المغنم. ومدجج كره الكمات نزاله لا ممعن هربا ولا مستسلم. جادت يداي له بعاجل طعنة بمثقف صدق الكعوب مقوم. برحيبة الفرغين يهدي جرسها بالليل معتس الذئاب الضرم. فشككت بالرمح الأصم ثيابه ليس الكريم على القنا بمحرم. فتركته جزر السباع ينشنه ما بين قلة رأسه والمعصم. ومسك سابغة هتكت فروجها بالسيف عن حامي الحقيقة معلم. ربذي يداه بالقداح إذا شتى هتاك غايات التجار ملوم. بطل كأن ثيابه في سرحة يحذى نعال السبت ليس بتوأم. لما رآني قد نزلت أريده أبدى نواجذه لغير تبسم. فطعنته بالرمح ثم علوته بمهند صافي الحديدة مخذم. عهدي به مد النهار كأنما خضب البنان ورأسه بالعظلم. يا شاتما قنص لمن حلت له حرمت علي وليتها لم تحرم. فبعثت جاريتي فقلت لها اذهبي فتحسسي أخبارها لي واعلمي. قالت رأيت من الأعادي غرة والشاة ممكنة لمن هو مرتمي. وكأنما التفتت بجيد جداية رشأ من الربعي حر أرثم. نبئت عمرا غير شاكر نعمتي والكفر مخبثة لنفس المنعم. ولقد حفظت وصاة عمي بالضحى إذ تقلص الشفتان عن وضح الفم. في حومة الموت التي لا تشتكي غمراتها الأبطال غير تغمغم. إذ يتقون بي الأسنة لم أخم عنها ولكني تضايق مقدمي. لما رأيت القوم أقبل جمعهم يتذامرون كررت غير مذمم. يدعون عنترا والرماح كأنها أشطان بئر في لبان الأدهم. ما زلت أرميهم بغرة وجهه ولبانه حتى تسربل بالدم. فازور من وقع القنا بلبانه وشكا إلي بعبرة وتحمحم. لو كان يدري ما المحاورة اشتكى ولكان لو علم الكلام مكلم. ولقد شفى نفسي وأبرأ سقمها قيل الفوارس ويك عنتر أقدم. والخيل تقتحم الخبار عوابسا من بين شيظمة وأجرد شيظم. ذلل الركاب حيث شئت مشايعي لبي وأحفزه بأمر مبرم. ولقد خشيت بأن أموت ولم تدر للحرب دائرة على ابني ضمضم. الشاتمي عرضي ولم أشتمهما والناذرين إذا لم ألقهما دمي.
إن يفعلا فلقد تركت أباهما جزر السباع وكل نسر قشعم.